ازيكم يا شباب؟ النهارده انا بشارك معاكم one of my favorite pastimes or hobbies، والهوايه دي هي الكوكينج او الطبخ. انا هوريكم النهارده الريسبي او طريقه عمل بيكاتا بالمشروم والكريمه. مبدئيا قبل اي حاجه احنا مش هنحتاج غير طاسه اللي هي بالانجلش بان، وابتديت الفيديو بسنيك بيك او بنظره تشويقيه. ودي الانجريدينتس او المكونات بتاعتنا. هنحتاج onion juice, beef steak, salt and pepper. Add salt, add pepper, pour the onion juice ونمارينيت them او نتبلهم. وتتبيله يعني marinate. نشيل على جنب تفل البصل اللي هو الonion pulp. Dust the meat in flour. Don't dispose of the flour leftovers. هنسخن شويه butter او زبده في البان او الطاسه. الخطوة دي مهمة جدا. احنا لازم ندي قطع اللحمة صدمة. بالانجليش اسمها sear the meat. عشان كده الاكل دي اسمها pan seared steak، يعني لحمة واخدة صدمة في الطاسة. pan seared steak. نشيل اللحمة without draining it او من غير ما نصفيها. وبالنسبة للingredients of the sauce هنحتاج fresh mushroom, creamy cheese, boiling water, cream, onion pulp and garlic. دي كده حتة فنية او حتة aesthetic. في نفس البان او الطاسة من غير ما نغسلها، لان احنا عايزين كل الجوس او العصارة اللي نزلت من اللحمة. هنحط مكعب butter، بعديه الonion، بعديه الجارليك، بعديه الفريش mushroom. بعد كده ننزل بالبويلينج واتر، نقلبهم كلهم مع بعض، وبعدين ننزل تاني بالسيرد ستيك او السيرد ميت اللي واخد صدمة تاني للمية، ياخدوا يدوا مع بعض وتكمل اللحمة سواها. and let the meat cook well، يعني نخلي اللحمة تستوي كويس. هنا نسيت الفلاور ليفت اوفرز اللي احنا كنا مقررين ان احنا نحطهم، لان انا forgetful person. نضيف على دي 1 tablespoon of water، ونرجع تاني نضيفه على الميكسشر او على الخليط. نضيف الكريمي تشيز، بعد كده الكريم and let them simmer، يعني يستووا على الهادي. ودلوقتي جينا للبليتنج او الغرف. يغرف يعني plate. so now we are plating the pan-seared steak في service plate او في سيرفيس. وده الشكل النهائي final look. ومش هفكركم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. باي باي.